ركز معايا. لو فولك وصل 90 يوم انت دلوقتي في اخطر مرحله في عمر الفول. يا تطلعك فوق ال 15 دب يا تكسر المحصول من غير ما تحس. مش ريه، مش سماد ارضي، دول 5 إلى 6 رشات هم اللي هيكتبوا اسمك مكسب او خساره، فهم هيفرجوا معاك. طب ايه هم الرشات دي وهنعمل ايه ونطبقهم ازاي؟ تعال هقول لك، لكن بعد ما نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لسه مكملين معاكم عن زراعة الفول البلدي في مصر من الزراعة حتى الحصاد موسم 2025-2026. معظمنا الفول اللي عنده 90 يوم 100 يوم بالظبط كده، عدى تلتين عمر الفول. عمر الفول من 150 من 150 يوم ل 160 يوم، يعني خلاص عدى التلتين فاضل التلت. تمام، خلاص الدنيا قريبه، اللي عدى اكتر من اللي جاي، فاللي جاي اصعب من اللي فات. مرحله خطره، مرحله في ظهر، في عجد، في تكوين قرون حبوب، مرحله صعبه جدا. تمام، فانا مثلا الفتره الحاليه انا عندي في ازهار وفي عجد صغير وفي قرون، فانا لازم اشتغل على الظهر ولازم نشتغل على العجد ونشتغل على الجرم. عندي 3 حاجات لازم نشتغل عليهم، لازم نحافظ عليهم. حافظت على ال3 حاجات دولت، الزهره والعجد والجرم، الاقي انتاج حدث ولا حرج، حاجه محترمه جدا. ومحافظ برضو على النمو الخضري وحاميه من الامراض والحشرات، الاقي الفول في حته ثانيه. تمام، مبدئيا يا هندسه انت قلت لنا في 5 رشات او 6 رشات هرشهم من الفول. ايوه 5 6 رشات، كل اسبوع رشه. لو هم 5 رشات او 6 رشات خلال 45 يكون رشاشهم. لو عندي 100 يوم يبقى 145 يوم، هلاقي الفول عندي او 142 او 140 يوم، هلاقي الدنيا ظبطت معايا ونتيجه محترمه جدا. تمام، اول رشه معانا يا شباب اللي اسمها تثبيت الازهار. بنرش ايه؟ بنرش حاجه زي دي، حاجه اسمها نيو جولدن كال. النيو جولدن كال ده عباره عن ايه؟ عباره عن 15% اسيتات كالسيوم، واسيتات الكالسيوم اسرع من النترات في حركه داخل النبات. الكالسيوم بيعمل معانا ايه؟ يمنع تساقط الازهار وثبات الازهار وبناء جدار قوي للخليه، يمنع اختراق الفطري للنبات ويمنع الفول من الرقاد. يبقى دي مهم للكالسيوم، يبقى انا محافظ معايا على الازهار والعجد، يبقى انا مكمل معايا. ممكن ارش مره واثنين وثلاثه واربعه وخمسه طول ما انا عندي زهره انا برش كالسيوم. تمام، طيب دخله بورون. البورون بيعمل معانا ايه؟ بيقوي ويحسن حبوب اللقاح ويديها قوه متى انها توصل للبويضه. تمام، فانها توصل للبويضه، وبرده بيساعد الكالسيوم ان هو يوصل للزهره والنبات. فالبورون مهم جدا، بيربط بين الكالسيوم والنبات. تمام، فهو حلقه وصل بين النبات والكالسيوم. تمام، فالبورون مهم. طب الزنك اللي داخل المركب ده مهم ليه؟ الزنك اللي داخل المركب ده مهم ليه؟ بيعمل على استطاله الانبوبه اللقاحيه. تمام، وديت بيساعد حبوب اللقاح انها توصل للبويضه، والحبوب اللقاح وصلت للبويضه هيتكون جنين، والجنين هيبقى عقد، والعقد هيبقى ثمره. يبقى الكالسيوم مهم، يبقى هننزل بنص كيلو جولدن كال. دي الرشه الاولى اسمها رشه تثبيت الازهار. تمام، الرشه الثانيه اسمها حمايه الازهار والعجد. حمايه الازهار والعجد وتدفئه النبات. عندنا مركب اسمه سيليكات البوتاسيوم، ده اسمه سيلكافال. ده 25% سيليكون و12% بوتاسيوم. السيليكون يحمي الزهر، بيحمي النبات من الامراض الفطريه. تمام، بيثبت الزهر، يعني هو مش عنصر تزهير بس بيثبت معانا الزهر، بيحميه من الامراض الفطريه. رافع اجهاد للنبات، رافع مناعه، بيقوي النبات، بيدفي الزرع وقت البروده ويبرد النبات وقت ارتفاع درجه الحراره. تمام، والبوتاسيوم اللي فيه برضه بيساعد في التحجيم. فحمايه الازهار وعدم تساقطها. السيليكات البوتاسيوم برضه بتعمل على تثبيت الزهر وحمايته وتثبيته ورفع مناعه النبات وعدم الاجهاد داخل النبات. يبقى رفع اجهاد محترم جدا، يحمي النبات من الامراض الفطريه. يبقى هنرش سيليكات بوتاسيوم اللي هي السيلكافال. دي الرشه الثانيه اسمها حمايه الازهار والنبات من الامراض الفطريه ومن التساقط، حاجه محترمه جدا. تمام، دي الرشه الثانيه. تمام، طبعا الرشه الثالثه اسمها تغذيه الازهار والعجد، وبرضه هنخش شويه على التحجيم. تمام،
فالرشه ديت انا مش هسيب الزرع برضو مجهد، في جهاد وفي كلام من ده، بس بوظف مركبات تساعد معايا على التحجيم. فانا عندي مركب اسمه سوبر كي، البوتاسيوم فيه 42% وداخله فوسفور، يبقى انا بحافظ على الزهر الموجود معايا، وممكن ازود معانا زهر وبرضه في نفس الوقت هيحجم معايا. ومن اهم صور البوتاسيوم اللي بتحجم وتحجيم محترم جدا اللي هي السوبر كي، ده 42% بوتاسيوم ومعاه 20% فوسفور. هنضيفه معاه ايه يا باشمهندس؟ هنضيفه معاه نص كيلو ماجنا برو، ده منجنيز، نص كيلو منجنيز. طبعا المنجنيز بيعمل ايه يا باشا؟ بيعمل معاك على انتقال السكريات الكحوليه من الاوراق والثمار، من الاوراق الى الثمار، تمام. وبرده بيرفع كفاءه البوتاسيوم في التحجيم، تمام، اللي هو مع السوبر كي، تمام. وبرده بيساعد في عمليه البناء الضوئي، وخلي بالك بيقوي حبوب اللقاح اللي هو المنجنيز، تمام تمام. بنضيف معاه ايه تاني يا باشا؟ ايوه هنضيف لك معاه مركب حاجه حلوه خالص رافع جهاد اللي هو البراند انفيجو. الانفيجو ده حمض برولين 7% وداخله عناصر صغرى محمد سكريات كحوليه. المركب ده يا جماعه البرولين لما توظفه برده مع مركبات التحجيم يشتغل معاك تحجيم ورفع اجهاد، حاجه محترمه جدا. يبقى ينفيجو مع السوبر كي مع المنجنيز، دي رشه اللي هي الثالثه، دي تغذيه العجد والازهار والتحجيم، دي الرشه الثالثه، تمام تمام زي الفل. الرشه الرابعه برضو هنشتغل على تثبيت الزهر انا بقول لك الكالسيوم معايا اساس. الكالسيوم ده لو هرشه كل 5-6 ايام من الاسبوع وما بخلطوش لوحده، بيشتغل لوحده، ما تخلطوش مع اي حاجه. برضو هننزل بنص كيلو جولدن كال، هو كالسيوم بورون وداخله مغنيسيوم وداخله زنك، تمام، حاجه محترمه جدا. هننزل بنص كيلو اللي هي تثبيت العجد، تثبيت العجد. خلي بالك كل رشه كده حوالي اسبوع، هنوصل مثلا عمر مثلا 120 يوم ولا حاجه، تمام. فاضل بالظبط شهر جلع 120 130 يوم، فاضل رشتين، رشه تحجيم اولى ورشه تحجيم ثانيه. هنرش ايه؟ صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. رشه التحجيم الاولى هيكون عندي نسبه العجد وصلت لنسبه 70% مثلا، تمام. عندي عجد بسم الله ما شاء الله، عنده قرون فول صغيره واسمها خرابيش، وفي الصعيد مش عارف بيقولوا ايه الحدايه كده، او رجل الحدايه اللي هي الصغيره دي. فانا عايز اشتغل على القرن وعايز اكبره واحجم حبوب معايا، وعندي يوزن، ما يبقاش قرن فيه حبوب بس الفول خفيف، لا انا عايز بقى احول معاه الخضار ده كله يشتغل معايا. فبنزل بايه؟ بنزل بحاجه اسمها دوستو كي، ده سطرات واسيتات بوتاسيوم 37%، حاجه محترمه جدا. هننزل بمعدل نص لتر دوستو كي مع تذكره فرر. الفرر ده سيتوكاينين 6%. السيتوكاينين ده لما نوظفه مع مركب، لما نوظفه مركب تحجيم يشتغل معايا تحجيم اكتر، زياده انقسامات الخلايا، تمام، وبيحجم معايا تحجيم محترم جدا. يبقى السيتوكاينين لما اوظفه مع مركبات تحجيم بيزيد من جوده التحجيم وزياده حجم الثمار. يبقى دي الرشه اللي هي الخامسه، نص لتر دوستوكي مع تذكره فولر، تمام. طيب هنرش تاني؟ ايوه ممكن نرش تاني او ممكن مش الرشه السادسه ديت، انت حسب ايه؟ حسب عمر النبات، تمام. فممكن نرش برضو نص لتر دوستوكي مع تذكره فيلر، تمام. وممكن لو يا حبذا ضفت معاهم مثلا ربع لتر بورون 15% زي البروفال كده، حاجه بورون 15% ولا حاجه. دي اخر رشه، هكون خلاص انا مش محتاج حاجه من الفول وعايز اعمل تصفيه وعايز اخد قرن كويس، يبقى هنزل باللتر ده. برضو السيتوكاينين بيحافظ لك على خضار النبات ويأخر شيخوخته. فانت طول ما في خضار كل ما في تحويل بيخش داخل الثمره. البوتاسيوم ده اللي بينجل لك العناصر كلها، عربيه النجل دي، العربيه النجل اللي بتحمل وتنجل من الورق والسقان بتدخله للحبايه. فدي من اسرع صور البوتاسيوم اللي هو السطرات والاسيتات اللي بتنجل معاك بسرعه، تمام. فده بتحول معاك تحويل سريع، وانا برشها اصلا في عمر. فانا كده في الرشه ديت يبقى هي الرشه السادسه دوستوكي مع مثلا ربع لتر بورون 15% مع تذكره فيلر. ما شاء الله رشه محترمه جدا. هيبقى انا بختم بيها حاجه حلوه خالص، او ربع لتر من نص لتر مش هنختلف، تمام. ممكن ما اضيفش بورون خالص، هتبقى دوستوكي مع الفيلر برده وهيحجم معانا وهياخد نتيجه محترمه جدا جدا جدا، تمام. احنا كده وصلنا للنهاية. اللي سمع كلامنا وهيطبقه هيشوفه في الشكارة، واللي قال ده كلام نظري وكلام على ورق هيعرف الغلطة وقت الحصاد، وساعتها مفيش رجوع. دي النهاية. لو عندك أي استفسار اكتب لنا في التعليقات بنرد عليكم. عندك أي مشكلة برضو بنرد عليكم. أشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو قادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.